السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله نكمل الفورم. هنعرف حاجة جديدة اسمها تاج اسمه الفايل سيت. ده بيعمل إيه؟ قال لي ده بيعمل بيجمع لك، بيعمل جروب للداتا اللي في الفورم بتاعتك. يعني مثلا هعمل هنا التاج بتاعي اسمه الفايل سيت، وهكتب جواه الاتريبيوت بتاعتي اللي أنا كنت كاتبها عادي جدا. يعني مثلا هكتب الانبوت لكن شغال جوه الفورم عادي. انبوت مثلا هديله تايب مثلا التكست، مش عايز نيم دلوقتي، احنا عرفنا في الفيديو اللي فات اهميه كل واحد. واديله مثلا باسورد، كفايه كده. والزرار الاساسي اللي هو تايب سبميت، والفاليو سند مثلا او سبميت او ايا كان. في زرار تاني ممكن نعرفه على السريع اللي هو ريسيت، تايب ريسيت، والفاليو مثلا ان هو يمسح، يعني كلير مثلا. ريفرش، هعمل سيف واجي هشوف هنا ريفرش كونتينيو، ارجع طبعا. طيب تمام. ايه بقى الفايل سيت؟ قال الفايل سيت بيجمعهم كده في جروب، بيجمعهم كده، عامل اطار ليهم. نتعرف الاول على الزرار الكلير. انت مثلا لو كتبت ايا كان هنا والمعلومات هنا، دوست كلير بيمسح لك المعلومات دي، اللي هو ايه الطيب الجديد اللي اسمه ريسيت، بيشيل لك المعلومات دي كلها. طيب تمام. ايه بقى الفايل سيت؟ قال الفايل سيت هو عباره عن اطار كده بيجمع لك الحاجات اللي انت كاتبها في الفورم. طيب لو انت عايز كل واحده في سطر، فطبعا التاج اللي عارفينه اللي هو البي ار، هعمل بي ار هنا وبي ار هنا كمان، واعمل ريفرش. تمام جدا. طيب انا عايز ادي عنوان للفايل سيت ده، اقول له مثلا الفايل سيت ده فورم مثلا بتتكلم عن كذا، فقال لي ده تاج في الفايل سيت اسمه الليجند. ده الليجند ده زي التيبل. تيبل العنوان بكتبه ازاي؟ قال لي اسمه الكابشن في التيبل. طب في الفايل سيت اسمه، قال لي الليجند. هنا بتكتب الايه العنوان بتاعك. هكتب مثلا هنا الفورم واعمل ريفرش، هتلاقي ظهر هنا كده، ظهر بشكل مظبوط شويه، شكل ظريف شويه. فبيظهر هنا كده بطريقه الفورم، ويكون في مسافه كده بين الكلام وبين الخط بتاع الفورم. ده تقدر تعمل شكل بالحاجات دي عادي جدا. وفي الدرس الجاي ان شاء الله هنعمل مثال كامل على الفورم بشكل كويس، وهنظبطها حاجات بسيطه بالسي اس اس ان شاء الله. طيب يبقى الفايل سيت عرفنا ان هو جروب بيعمل ريليتد للداتا بتاعه الفورم بتاعتي. ايه العنوان اللي بيتكتب جوه الفايل سيت؟ قال لي حاجه اسمها الليجن، ده اللي مسؤول عن عنوان الفايل سيت، اللي هو بتظهر بالشكل اللي قدامي دي كده. وكاتب جوه وكاتب عادي الانبوت بتاعي جوه عادي. واتعرفنا على حاجه جديده اسمها الانبوت اللي اسمه ريسيت، اللي هو بيمسح لي المعلومات اللي انت هتكتبها هنا كده. لو كتبت شويه معلومات هنا ودوست على كلير، فيمسح لي المعلومات اللي مكتوبه جوه الفورم دي. ده فايده الفايل سيت باختصار. الدرس الجاي ان شاء الله هنعمل مثال كامل، وهنعرف شويه معلومات بسيطه باذن الله. اتمنى يكون الدرس واضح وعجبكم، وجزاكم الله خيرا.